فريق الزمالك وقع في فخ التعادل السلبي قدام إنبي، وضيع نقطتين مهمين في صراع الدوري في الماتش اللي جمعهم النهارده الاثنين على استاد القاهرة الدولي ضمن منافسات الجولة الرابعة من مرحلة حسم لقب الدوري. ومن أول الدقايق إنبي ضغط على دفاع الزمالك وهدد مرمى الفريق الأبيض بفرصتين خطيرتين تصدى ليهم عمر جابر ومهدي سليمان. والتسلل ألغى جون سجله أحمد كالوشة لاعب إنبي بعد كرة ثابتة سددها زياد كمال ووقعت من إيد مهدي سليمان وحطها كالوشة في الشبكة في الدقيقة 17 من الماتش. وفي الدقيقة 27 عمر جابر اتصاب إصابة عضلية وخرج ونزل مكانه محمد إبراهيم في أول تغيير اضطراري. وضيع حامد عبد الله فرصة تانية لإنبي بعد ما سدد الكرة في راس محمد شحاتة في الدقيقة 33، والحكم حسب 5 دقايق وقت بدل ضايع سيطر فيهم الزمالك على الكرة. ومعتمد جمال نزل الثنائي أحمد فتوح وناصر منسي بدل أحمد ربيع وسيف الجزيري في مواجهة إنبي مع بداية الشوط الثاني. وفي أول ربع ساعة من الشوط الزمالك ضغط وضيع أكتر من فرصة محققة، واستمر الزمالك في الضغط وضيع لعيبته فرص كتير كانت خطيرة على مرمى بودي سمير حارس إنبي. ومعتمد جمال المدير الفني للزمالك عمل تغيير بخروج عبد الله السعيد ونزول محمد السيد في الدقيقة 77، وبعدين خرج خوان بيزيرة ونزل عدي الدباغ في الدقيقة 82. وفي الدقيقة 85 شارك محمود كهربا لاعب إنبي بدل علي محمود، والحكم حسب 6 دقايق وقت بدل ضايع. ترتيب الفريقين بالنتيجة دي الزمالك بيفضل متصدر جدول الترتيب برصيد 50 نقطة، بينما إنبي بيحتل المركز السادس برصيد 36 نقطة.